يا أهلا، أنا كيرو، ودي الحلقة رقم 3 من بودكاست أفكار مع فنجان القهوة. البودكاست اللي هنحاول نلاقي فيه لحظات من السلام النفسي وسط دوشة الحياة. كل اللي مطلوب منك إنك تشرب قهوتك وتطبطب على روحك، وتيجي معايا في رحلة تكون فيها أنت صديق قهوتي المقرب. وفي نهاية الحلقة هكون سعيد لو شاركتوني تعليقاتكم وأفكاركم للحلقات الجاية، وكمان على سبيل الدعم والحب هكون ممتن جدا لو قيمت البودكاست ده على منصة البودكاست اللي بتحب تسمع منها. قهوة سعيدة. في كلام جوانا لو اتنطق يضيع معناه، فتلاقي نفسك وفي لحظة هدوء بعد ما عملت فنجان قهوتك بمزاج على نار هادية، تطلع بلكونتك والدنيا ساكتة، ريحة الشتا في الجو ونسمة برد خفيفة تلمس وشك. بعد ما ادى وبعد ما خد، بعد ما هد وبنى واحتد، شد لحد الشتا تقعد على كرسيك المفضل في ركنتك اللي بتحبها، ترفع عينيك للسما وتحس إن الكون واسع، أوسع من قلبك اللي ربما ضاقت بيه مع مرور العمر. مساحات السعادة والراحة وزحمته المشاعر الملخبطة والكلام اللي ياما اتحبس جواه وما اتقالش، ده غير الأسئلة اللي مش لاقي لها إجابة وأوجاع اللي دايخ في الحياة ومش لاقي لها دواء. ويمكن تحس وقتها إنك الوحيد في الكون اللي واقف عند لحظات معينة في الحياة ومش قادر يسيبها. لحظات بتعدي في حياتنا زي مشهد في فيلم، جايز تبان للناس بسيطة وعبرة أو يظنوا إننا تجاوزناها، لكن المفاجأة بتكون إنها لسه عايشة جوانا أو إحنا اللي عايشين جواها. وفي عز اللحظة اللي المفروض تحكي فيها تلاقي نفسك متردد، خايف لو اتكلمت تفقد معنى اللحظة أو حد ياخدها منك أو تتفهم غلط، فبتقرر تسكت. وسكوتك بيبقى تقيل وبيتقل أكتر كل ما الكلام اتحبس جواك لسنين وسنين. أكيد عدى عليك وقت حسيت فيه إنك عايز تقول كل حاجة، لكن في النهاية بتلاقي نفسك ساكت، أو زي ما قالها صلاح جاهين ببساطة، أخرس لكن قلبي مليان كلام. يمكن عشان كده في آخر يومك بتلاقي نفسك وحدك في بلكونتك مع قهوتك، ترفع عينيك للسما وتاخد نفس عميق، فيدخل الهواء البارد صدرك وتحس إن الحمل بدأ يخف، والسكون اللي كنت بتدور عليه بيلاقي طريقه جواك. وبعد ما دار، بعد ما هدى وبعد ما صار، بعد ما دار. وكأن في طبطبة جاية لقلبك من السما، وحد منها بيهمس لك ويقولك أنا سامعك، أنا حاسس بيك. فتحس بنوع عظيم من الطبطبة، نوع تاني غير اللي كتير بنستناه أو بنتمناه من البشر. فتاخد بق من قهوتك اللي بدأت تبرد، وبهدوء غريب توشوش نفسك، التفاصيل اللي جوايا دي كلها ما تتحكيش غير لربنا. وهنا يفضل جواك سؤال واحد: هل كل حاجة تستاهل تتحكي، ولا في حاجات لو فضلت جوا القلب تبقى أأمن؟ حط الساعة، حط سجايره والولاعة، علق حلمه على بيقول واحد من كتاب جيلي المفضلين هو دكتور أحمد خالد توفيق: جميع المشاكل بداخلك سببها هو إنك تظاهرت بالغباء عندما فهمت
وابتسمت وقت الحزن، والتزمت الصمت وقت الكلام. فكم مرة حسيت إن قلبك أتقل من إنك تشيله جوا روحك، وإن في جواه أسرار ومشاعر واعترافات لو نطقت بيها لحد يهتز توازنك، وإنها مش لحد غير ربنا. تفاصيل زي كل المرات اللي اتمسكت فيها بشخص كان لازم تمشي من حياته، أو اللحظات اللي ابتسمت فيها رغم إن كل شيء جواك كان بينهار، أو كتمانك لدمعة كانت خلاص هتنزل من عينك. تفاصيل عن كم الخيبات اللي خفتها تحت ستارة القوة، عن كل التفاصيل البسيطة اللي عمرك ما لقيت لها صدر يحتويها فدفنتها جواك، أو خوفك من إنك تبوح بيها، مش بس لأنك خايف من أحكامهم عليك، لكن كمان لأنك عارف إن محدش هيفهمها أو يقبلها زي ما هي. كم مرة بكل ما فيك من وجع وتعب وشعور بالخذلان من الناس سكت وقلت جواك أنا هقول لربنا على كل حاجة. أصل يعرفوا إيه البشر عن أصعب لحظات حياتنا، عن معارك بنحارب فيها وحدنا ومحدش يعرف عنها حاجة، عن المرات اللي اضطرينا فيها نقوي نفسنا بنفسنا رغم الصوت اللي بيصرخ جوانا أنا تعبان، أنا مش قادر، بس مش عايز حد يعرف. وانت بتحاول كل لحظة تغلب خوفك وقلقك، أو على الأقل تسيطر عليهم عشان تحافظ على الباقي من استقرارك النفسي، وتكمل مشوار الحياة بحبة القوة اللي فاضلين فيك. مين يعرف اللحظات اللي وجعتنا ولا تزال معلمة في أرواحنا، وقسوة المواقف اللي غيرتنا، أو عملنا إيه عشان نفضل واقفين على رجلينا مبتسمين بقوة في وش الحياة، أو كم المرات اللي وقعنا فيها وقمنا من تاني، أو عن كم التجارب اللي افتكرنا بيها إننا انتهينا ورجعنا بدأنا من جديد. يعرفوا إيه الناس عن ليالي السهر والألم وانت بتتقلب في سريرك وبتتظاهر بالنوم كنوع من الهروب، ورغم يومك الطويل بتهجم الأفكار عليك من كل اتجاه وتتقلب أوجاعك على نار مشاعر افتكرتها في أوقات بردت مع مرور الأيام وتقادم السنين. يعرفوا إيه عن ذكريات ماضيك اللي بتزورك بالليل زي ضيف دمه تقيل خبط على بابك في وقت متأخر وقرر يقتحم قلبك وأفكارك ويقعد ويربع وهو عارف كويس إنه غير مرحب بيه. من غرائب البشر يا صديقي إنك إن حكيت لهم عن ألمك اعتبروه دراما، وإن احتفظت بيه لنفسك قالوا عنك إنك بارد المشاعر، وإذا بكيت شافوك ضعيف، وإذا صمت ده ممكن إنك بلا إحساس. عشان كده في تفاصيل بتسكن القلب لكنها بتبقى صعب تخرج، أفكار ومشاعر وأحاديث داخلية لا يمكن تتقال لحد ولا حتى تصلح تتكتب على الورق أو في رسالة، لكنها بتطلع للسما من سكات. بيتقال إن اللي بيختار الصمت بيكون قال كل حاجة قبل كده، وأنا مع الأيام تكونت عندي قناعة بإنه المتغطي بالشكوى للناس عريان، فسكوتنا أحيانا هو كل اللي باقيلنا. فنفضل يا صديقي نجمع ونشيل جوا قلوبنا لحد ما نحس إنه في صندوق تقيل شايلينه جوانا وماشيين في الحياة، ومع ذلك بنفضل مستحيل نفتحه قدام حد، ولو تقل وفاض ينزل في شكل مطر دموع بتغرق مخدتك في عز الليل، ومعاه 1000 صرخة مكبوتة جواك.
مشهد أشبه بالمشهد الشهير لكريس جاردنر في فيلم The Pursuit of Happiness، لما حضن ابنه في حمام المحطة وهو بيحاول يكتم نفسه عشان بس يفضل في أمان، وهو بيحارب انهياره بكل قوته. ومع طلوع شمس يوم جديد تمسح دموعك، تلبس هدومك الحلوة، ترسم ابتسامتك المعروفة، وتواجه العالم بتفاؤل رهيب انت نفسك ما تعرفش جايبه منين. كمل وتعافر وتتحمل مسؤولياتك بمنتهى الجدعنة، وتواجه صعوبات الحياة بشجاعة غريبة، وتأدي كل أدوارك تجاه كل الناس على أكمل وجه. وربما كان سكوتنا درع واقي بنحمي بيه بقايا استقرارنا النفسي، لأنك طول ما انت محتفظ بأسرارك لنفسك بتفضل صاحب التحكم في دفة حياتك. أو في تعبير آخر سمعته في أغنية مسار إجباري مؤخرا: ما تتخدعش في بحر دايما شفته هادي. على منصات التواصل الاجتماعي الخاصة بيا، وكنوع من المشاركة اللطيفة والمؤثرة منكم في الحلقة دي، سألت آخر مرة كنت عايز تفضفض بس سكت كان ليه؟ وكانت الإجابة باكتساح من بين كل الخيارات: عشان مفيش حد هيفهم. أنا شخصيا فضلت سنين بكتب مشاعري وأفكاري، تفاصيل يومي اللي ما تتحكيش لأي حد، في شكل مقالات محدش كان بيقراها ولا حد كان يعرف عنها غيري، لحد ما في يوم وقعت بالصدفة في إيد أحد من أصدقائي. فاكر وقتها كان إنسان قريب مني جدا، قرا وسكت، بعدين رفع لي عينه وبص لي باستغراب كبير، كأنه أول مرة يعرفني بجد. انت عمرك ما شاركت ده مع حد ليه؟ سكت، حسيت اني متراقب مكشوف، زي ما اكون قدام مراية والأول مرة شايف نفسي بعيون حد تاني. ومن اللحظة دي بدأ كل شيء يتغير، بدأ يستأذني يوريها لأصدقاء تانيين، لحد ما بقوا يطلبوا مني دايما اني اخليهم يقروا اللي بكتبه، او على الأقل المسموح منه. شهور وشهور من الإقناع، وأخيرا خرجت مقالاتي دي للنور، ومن هنا ابتدت حكايتي مع الكتابة. النهاردة أنا معاكم وبكشف لكم كل مشاعري وأفكاري وأنا باخد فنجان قهوتي، وشاركها معاكم بمنتهى الصدق ومن أعماق قلبي. فكلنا عندنا حاجة مستخبية، لكن السؤال هو إمتى مستعدين نشاركها؟ وليه أصلا بنحتفظ ببعض الأشياء جوانا مقفول عليها؟ هل لمجرد إننا أوقات بنحاول نحكيها لكن بيغزلنا التعبير عنها، كأنها بترفض تتقال حتى وإحنا عايزين نقولها؟ في تفاصيل جوانا صديقي ما ينفعش تتحكي لأي حد، مش لأنها أسرار، لكن لأنها هشة زي ورقة شجر في أواخر أيام الخريف، لو لمستها بإيدك تتكسر، ولو سبتها للهوا ربما تختفي. ولا لأننا خايفين محدش يفهمها أو يفهمنا، دايما جواك حاجة عايز تقولها لكن مش لاقية جواك طريقها للخروج، فتمسك تليفونك تكتب رسالة طويلة تعيد قرايتها 1000 مرة، تمسح، تعدل، تشيل جزء منها وتبقي جزء تاني، ثم تتردد في النهاية وتمسحها كلها. أو يمكن لأن بعض المشاعر جوانا بتبقى مقدسة، ما ينفعش حد يعرفها أو يكتشف مدى عمقها، لكن بنبقى عارفين إن مفيش حد بيسمعها ويعرفها غير ربنا. وأحيانا بنختار نخبي مشاعرنا مش خوف، لكن حفاظا على حقنا الإنساني في الاحتفاظ بأجزاء مننا
بعيدة عن أحكام الآخرين، بعيدا عن محاولات التفسير أو التقليل منها. أنا شخصيا جربت مرة أحكي تفصيلة صغيرة جدا فارقة معايا لحد قريب مني، كنت فاكرة إنها تلمس حاجة فيه أو على الأقل هيحس بيها، لكن رد فعله كان عادي جدا، كأن اللي قلته حاجة ملهاش معنى. يومها أدركت مش كل حاجة ينفع تتحكي، لأن مش كل حاجة هتوصل بنفس الإحساس اللي حسيناها بيه. واتكونت عندي قناعة بإني مش دايما كل اللي ساكت مرتاح، ولا كل اللي بيتكلم مفهوم. بعض تفاصيل مشاعرنا لو حكينا عنها تفقد معناها، ولو فضلت في القلب تفضل جزء منك محدش يقدر ياخده ولا يفقدك جماله وخصوصيته. ويمكن السر اللي مش قادرين نحكيه لحد مش بس جزء منك، لكن هو كمان اللي مخليك واقف، هو اللي بيحميك من الانكسار. وربما لو خرج منك تقع وتنهار. زمان كنت بسمع جدتي بتقول الحكي راحة، بس دايما كنت بسأل نفسي راحة لمين؟ للي بيحكي ولا اللي بيسمع؟ وأكتر سؤال كان محيرني، هل كل حاجة ينفع تتحكي؟ بالنضج أدركت يا صديقي إني لأ، مش كل الناس تستحق تعرف. فتلاقي نفسك في أوقات واقف قدام مرايتك بتبص لنفسك وتبتسم وتقول مش لازم يعرفوا. أصل احنا كم مرة فتحنا أدراج مشاعرنا، وكم مرة وثقنا وحكينا وندمنا في النهاية. مش كل التفاصيل لازم تتحكي، ومش كل الأسرار لازم تتقال. أحيانا أكبر أنواع الراحة مش إن حد يسمعك، لكن إنك تقبل إنك الوحيد اللي عارف تفاصيل وعمق المشاعر دي جواك. طب ما احنا ساعات بنحكي، لكن كم مرة وصلت للي بيسمعها زي ما احنا حاسين بيها؟ يمكن لأن الكلمات دايما بتخرج ناقصة، ويمكن لأن الوجع أكبر من إنه يتحكي. في وجع مهما حاولنا وصفه عمره ما هيكون إلا صدى صوت جاي من بعيد للي بيحصل جوانا. عشان كده دايما في تفاصيل لا تحكى إلا لله. احنا مش محتاجين دايما لحد يسمعنا، احنا بنحتاج بس حد يفهمنا، يحس بينا من قبل ما نتكلم. والحقيقة إنه ربنا وحده هو اللي يعلم اللي في قلبك، حتى قبل ما تفكر فيه أو لو فقدت القدرة على إنك تحكيه. احنا ساعات بنفتكر إن الصمت معناه إنه محدش سامع، لكن في أوقات معينة بنحس إن في حاجة بتطبطب علينا حتى لو احنا مش قادرين نفسرها. ومش لازم نحكي كل حاجة، لأن مش كل حاجة بتحتاج كلام أصلا. فتجد إنه ساعات الطبطبة بتيجي من عند ربنا من حيث لا تدري، وبطريقة عجيبة وغير متوقعة، لكنها بتيجي. وطبطبة ربنا عليك بتبان قوي في موقف صعب تلاقي له مخرج عجيب، أو مشكلة ما تطلع لك فيطلع لها حلول ما كانتش على بالك، باب يتقفل فيتفتح لك باب تاني أوسع ورزقه أكبر. كل ده من غير ما تتكلم أو تحكي أو تشكي للناس. فربنا أرحم بكتير قوي ما البشر فاكرين. وفي النهاية الحكايات اللي مش بنحكيها بتفضل عايشة جوانا، بتتشكل في نفسنا، في نظراتنا، في طريقة ضحكتنا. والحاجات اللي بنختار ما نحكيهاش في رأيي هي اللي بتشكل اللي احنا عليه بجد. فيا صديقي دائما وأبدا لو كان في حمل تقيل على قلبك قوله، لو في حد يشيله معاك ويحس بيك. لكن لو ملقتش الشخص ده لأي سبب احتفظ باللي جواك ليك. وكل التفاصيل اللي جواك اللي انت شايفها ما تتحكيش ما تتفهمش، طمن، ربنا عارفها وسمعها وفاهمها ومقدرها كلها.
لأنه بينك وبين ربنا أنت مش محتاج لشرح، مش محتاج لتبرير، مش محتاج تختار كلامك وترتب جملك. أنت بس تتكلم، تحكي، تبين انكسارك ووجعك وضعفك وقلة حيلتك زي ما أنت. كل تفاصيلك اللي خايف تكشفها لحد يعلمها الله قبل ما تقولها، فسيبها بين ايديه. هو وحده اللي مش هيردك ولا يخذلك ولا يحكم عليك. هو وحده اللي هيفهمك مهما عجزت عن التعبير ويحتويك بلا شروط. فربما في النهاية انك مش محتاج لحد يسمعك، طالما ان في ربنا بيسمعك حتى وانت ساكت. فاشرب قهوتك وطبطب على قلبك، وصدقني مادام ربنا عارف اللي في قلبك امشي في الحياة دي وما تخافش. والسؤال الحقيقي اللي تفكر فيه مع قهوتك الجاية، هل لو حكيت هتتفهم؟ ولو اتسمعت هتتحس؟ وعايزك تفضل فاكر انه بعض الحكايات لو اتحكت تفقد سحرها، وبعضها مخلوقة فقط عشان تفضل بينك وبين ربنا.